Electronics. السلام عليكم متتبعين ديالنا ديما مع درس جديد. اليوم بان لي البلان في الكاتاليزي ولا تعيطوا لها عاوتاني في مدن اخرين باللوطه. هاد الشاقمه هادي ديال الشاقمه ستوندار باش كتخرج الماطر الجوغ الستانت كيكون ستانت خلاص هي الكود اللي مبدل بيناتهم و النيترو الايروكس. المهم هادو كامل كيخرجوا بهاد الشاقمه هادي. كاين اللي هنايا في مكناس والنواعي تيعشقوا هاد الشاقمه هادي جات هي راه ما محلوله ما والو من اللور، راه ما محلوله ما فيها حتى شي ضربات السدور ولا شي لعبه يعني راه. ولاني بغينا نعرفوا في هاد الدرس هذا كيفاش غادي تعرف بلي هاد الشاقمه مخنوقه، حيت هي مع الوقت كتخنق فاش كتبقى غادي بها وكذا. وهادي داك الدخان تيدير بزاف ديال المشاكل وكيخنق واحد اللعيبه تيعيطوا لها الكاتاليزور. داك الشهده هي اللي كتخنق وكيتخنقوا واحد 3 ديال التقابل داخل. دابا نروح في الفيديو، دابا انا حديت نهضر، دابا ندير في المونتاج بالداخلاني ديالها كيفاش داير، حيت انا ديجا وحده شرحتها كامله. راه الدراري اللي كانوا معنا في البروج شحال هادي العام اللي فات كنت شرحتها كامله وليت مونطيتها. هادي وحده اخرى جابها الله، وهادي هي لوكازيون باش ندير لكم فيديو. المهم اول حاجه الا بغيتي تعرف هاد الشاقمه واش مخنوقه ولا لا، فاش تكون راكبه في الموطور فاش ديرها مارش ديري يدك هنايا اللور. الا لقيتي الدخان كيخرج سخون ديال بصح عرف راه الشاقمه مخنوقه، راه كيقدر يحرقك كاع داك الدخان. ولا خلاص كنسيوها حنا الحريفيه تنديرو فمنا من هنايا كنصوتو فيها. الا خرج الريح بكل سهوله راه ما مخنوقاش، خرج الريح بشويه وكذا راه عارفه راه مخنوقه. هادشي اللي كاين. فاش كتخنق كاين بزاف ديال الناس تيمشيو تيحلوها من اللور. هي كتحل من اللور من هنايا كيحيدوا، اما تيحيدوا الكاتاليزور اما كيخرجوها. فاش كتخرج كتولي تسدى الصداع، فهمتي؟ ما كيبقاش فيها داك الصوت ديالها اللي زويون. هي دابا باش معروفه بداك الصويت ساكت وكذا. وهادي حنا لا، انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي تسرحها بلا ما تخرجها. واخا حتى الا حليتيها علاش غنحلوها؟ انا غادي نحلها غير باش نخوي داك الوسخ اللي غيكون فيها، فهمتيني؟ هذاك الشيء باش هذاك الشيء علاش غنحلها. اما شي حاجه اخرى واخا غنحلها وغادي نردها كما كانت. هادشي اللي كاين. المهم نتوما غادي تتبعوا معايا في الفيديو من الأ حتى للزد. اول حاجه بعدا باش غادي نحيدها صافي انا نقولوا راه مخنوقه، انا هادي راه عندي حتى هي بانت لي شي شويه مخنوقه. غادي نحلوا هاد الكاج ياك، غادي نشعل فيها العافيه. انا غادي نوريكم الطريقه انا باش كنشعل العافيه. حتى الا ما قدرتيش تشعل انت العافيه ساكن في حومه ولا ما عندكش باش تشعل العافيه، ديها عند مولا فران ديال الخبز ولا شي حمام صاحب الحمامات تكون الفرناتشي، عطيها له صافي حيد لها الكاج. هذا الشيء هذا الكاج هذا غادي نحيدو. انا عندي ديجا حليتو. حيد لها الكاج حرقها حتى تولي جمره. ما انا نوريكم في الطريقه كيفاش غادي تولي. يلا انا تبعوا معايا ونلتحقوا للمرحله الثانيه. انا خلاص قبل ما نكمل راه فاش غنحرق راه غنلقى التالي، حيت هكا جات هادشي جا معربز الخدمه اللي ما خدمه ما والو. هادي نوريكم كيفاش هادشي تيتصلح. حتى الا بغيتي تصلحو دير شي سودور وتوري كيفاش يصلحوهم. هاد الخدمه هادي راه تعربيت هادشي راه نضيع وتخربق كيبان هادشي غير الوسخ. يلا ندوزو للمرحله الثانيه. بهاد الطريقه كنشعلو العافيه على الشاقمه. تفعلها العواد وتفعلها تما ما بغيتيش دير الفرناتشي. وما الا عندكم الفرناتشي في الحومه وكذا هو اللي غيفكك الجره. انا خلاص انا داير له الريع باش نزند داكشي مزيان. العلامات الثانيه الحريقه ديالها ونوريكم كيفاش كتولي ونكملوا من بعد. هانتوما كما كتلاحظوا الفم ديال الشاقمه كنشعل العافيه كاع فيه الشيء. ديك العافيه اللي شعلوا داك الدخان اللي خارج راه ديك هي ديك الزيت اللي كتكون خانقه داك الشاقمه. غتبقى معاها بهاد الطريقه هادي
حتى ما تتبقاش تتشعل تما، ما يبقى لا خرج لا دخان لا عافيه لا حتى شي حاجه، يعني ما يبقاش يخرج داك الشعر في راسك وما صافي راه ما بقى فيها والو. هكا حنايا تنديرو. دابا راني كنحاول نزن دابا هاد اللعيبه الفونتيلاتور وعطيها العافيه مزيان. هانتوما كما تتشوفوا هاد الدخان مبقاش كيخرج بزاف، لان راه قريبه تسالي، هي ولات بيضاء كنعيطوا لها حنا جمره، وحنا قربنا نساليو ونكملوا معكم الاستفاده. دابا صافي سالينا الشكمه هي نضاع، دابا ما بقى فيها لا زيت نطفيو اللعيبه، هانت ما بقى لا زيت لا حتى لا دخان تيخرج لا والو، يعني الشكمه نضاع. بلاتي نهزها فين هي داك الحديده، فين هي داك الحديده، هات نضا. دابا نخليوها تبرد واحد شويه، السلام عليكم، نخليوها تبرد شي شويه وعاد نكمل لكم المرحله الاخيره. حرقنا هاد الشقمه وكذا، حليتها علاش؟ باش نحيد منها داك الوسخ اللي كيكون هنا لداخل، راه فيها 3 ديال الطبقات. راه دابا نوريكم التصاور ديالها فاش كنت شرحت هاد الشقمه وواش حليناها. راه لقيت الكاتاليزور هذا، راه هنايا كيكون واحد الكاتاليزور واحد الشهده، نشوف هنايا هذيك الجعبه راه ديجا محيدين، وراه اكتشفت بلي هنايا الشقمه راه هي محلوله هنايا واحد الحله، يعني الكاتاليزور ديالها راه محيد. صافي هادشي اللي كاين، نقيها شوف ما طاحش منها شي حاجه الوسخ، فيها شويه داك الوسخ خاصو يتحيد. صافي ديجا خويتهم الفم شويه، صافي هادشي اللي كاين. غادي نعاودو نجمعوها وغنفينيها ونوريكم النتيجه في الاخر. هانتوما كتشوفوا من بعد ما سودينا داك الشو فينيناه، انا غادي نصبغها دابا. هانت داك الشيء تقول بحال ما عمرها تحلات من هنا ومن هنايا. انا غادي نريقلها غنصبغها دابا نيت، وعاد تشوفوا الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. بهاد الطريقه هادي ديما الا بغيتي تبقى تسرح الشقمه ديالك ما تبقاش تحمق راسك، العافيه خليها تطبخ في وسط العافيه، ضرب لها حكيكه عاود كدا. بغيتي تحلها راه باش تخويها في خطره تحلها، حيد منها داك التخت فهمتيني. ما بغيتيش احسن حاجه هي تحلها هي تقيبها هنايا. انا هذيك الفتحه هنايا راه غلطت ودرتها، تقيبها هنايا خوي منها داك الزبل اللي كيكون فيها وانت ناضي. انا غادي نبدا دابا الصباغه ان شاء الله. ايوا المهم ها النتيجه، حنايا صبغناها وداك الشيء، تركبها دابا بحال اللي ما قالها حتى شي حاجه. ها هاي بحال اللي ما عمرها تحلات. دابا ان شاء الله دابا كاين الصوت راه عندي، غادي ندير لهم الاساي سمعوا الصويت ديك الساعه الموطور. ودابا حتى فاش غادي تصوت هنايا في الفم ديالها راه غادي تلقاها مسرحه كيدوز الريح بالزربه. الشويك ممر ما تجمعات وتصحف السكات. وحده اخرى راني حليتها ما عمرها كانت تحلات هذيك، وكانت مخنوقه ديال بصح، رجعت الصوت ديال لا ميزون. حق الله العلي العظيم ما نكذب عليكم اخوتي. الفيبراسيون ديال الموتور هما السويت كاع تحلف عليها عمرها تحلات ياك. الله يعاود.